السلام عليكم ونتمنى تكونوا بألف خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد عبارة عن كيفية تحويل سروال الجين الى فستان طفلة صغيرة. كناخذوا الجين على هذا الشكل، كنتاكدوا اننا قادينه على هذه الطريقة باش من نقطعوا ما يجيناش مديفورمي. بالنسبه للجين اللي عندي، الجهه اللي فوق فيها طريزه ديال العقيق، هي اللي غتكون الامام ديال الكسوه، وبالنسبه للجهه لتحت ما فيها والو غتكون هذه هي الظهر ديال الكسوه. نبداو نطراسيو القياس ديال الكسوه ديال بنت 3 سنوات. الكتف عندنا 14 سنتيم، غنديرو هنا 6 سنتيم وندخلو بجوج، وجهة الكتف غنهبطو بجوج على هاد الشكل. الصدر غنديرو فيه 17 سنتيم، دائرة الكم غنديرو فيها 18 سنتيم بهاد الطريقة. غنجيو جهة الحزام غندخلو بجوج سنتيم، وغنواصلو خط ديال الصدر مع خط الحزام ونواصلوه حتى لعند طول الكسوه بهذا الشكل. ناخذوا طول الكسوه 50 سنتيم ونقادوها بهذه الطريقه، ونجيو الجانب ديال الكسوه وندخلو بجوج سنتيم ونواصلوا الخط على هذا الشكل. الان غنقطعوا الكسوه ديالنا بهذه الطريقه. بعد ما قطعنا الكسوه ديالنا جهه الامام غنحددوا دائره العنق، غنهبطوا ب 14 سنتيم ونقطعوها على هذا الشكل. وها هو الامام. على هذا الشكل والان غندوزو الطريقه ديال الخياطه. اول شيء غنخيطوا الكتف ثم الجوانب على هذا الشكل. فتابعوا معي الفيديو حتى النهايه باش تشوفوا كل مراحل الخياطه.
وهذه هي الكسوه ديالنا اللي ممكن اي مبتدئه تخيطها بطريقه سهله ومبسطه. ولا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش الاشتراك والاعجاب باش يوصلكم دائما الجديد.